أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. سبحان الله. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. سبحان الله. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. سبحان الله. إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات
وكان الله غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.